السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحة رمضانكم، صحة فطوركم، كل عام وانتم بخير. وصفة اليوم كما راكم تشوفوها هي les tartelettes aux fruits. راني مداريه ندير معكم وصفات هكذايا، دوك نحطها لكم ان شاء الله كامل في صندوق الوصف. دايرين tarte aux fruits، tarte aux pommes، tarte aux fraises، tarte au chocolat، tarte au citron. هاد الخطرة حبيت نعاودهم معكم، زيدوا جربوا البنات هاد الوصفات وان شاء الله يعجبوكم. المقادير دوك نخليهم لكم في صندوق الوصف. دوك نهضر لكم واش كاين في الوصفة. عندي الفرينة هنايا راهي مصيره، عندنا la margarine، ديروا المارغرين اي اللي حبيتو، عندي sucre glace، عندنا الملح ثاني مصير، عندي la maïzena نشا. هنا نشا شوفوا انا ماشي دائما نخدم به، كل خطره نبدل ال recette، مرة ندير فيها la maïzena مرة ما نديرش، كل خطره كيفاش ندير. هنا اني دايرة الزيت تانيك من داك نديرو من داك ما نديروش، تسمى ماشي لازم. وعندي البيض، البيض كامل كما قلت لكم. نحبوا نحو الزيت، نحبوا نحو la maïzena، ماشي لازم نديروهم. انا دايرة بزاف les recettes، تسمى كل خطره ندخل recette نزيد لها حاجة. وعندي لهنايا نص مغرفه ديال الخميره ديال الحلوة تاني كيف كيف نقدروا نستغناو عليها، ويجونا les tartes ديالنا هايلين وشابين. البنات اللي حضرتوا ما عندي في الدورات الحضوري في داري، الدورات اللي درتهم ديال les tartelettes، يعني نفسهم les tartelettes هادوما والقدم راهم نفسهم اللي درتهم لكم في الدورات، وراني دايرتهم الان في اليوتيوب، يعني تقدروا تستحفظوا بالوصفه من اليوتيوب، و bien sûr راهم كاتبينهم نتوما كامل، mais تقدروا تستحفظوا لي. درت لكم tarte au citron، tarte aux pommes، tarte fruits، درت بزاف يعني les goûts. هاي ليك لهنايا بعد ما درت المارغرين زدت لها السكر، زدت لها لهنايا la maïzena، زدت القرصه ديال الملح. دوك هنايا نضيفوا الفارينه. شوفوا هما صراحة les pâtes sucrées، les pâtes brisées ما نخدموهمش هكذا، تسمى هنايا هذه خدمة اللي يعني نخدموها حاجة rapide، mais بصح هما les grands chefs ما يخدموش هاد، ماشي هذه هي الخدمة تاع les tartelettes، حتى في الطياب ماشي هكذا يطيبوهم. يعني واش كاين في اليوتيوب ماشي هذاك هو الصراحة اللي راهم يطيبوا به. هذه يعني الوصفات اللي راهم باينين تاع les chefs، يعني هما راهم يخدموا بهم بالدراهم، ما يحطوهمش في اليوتيوب. هذه هي. نرملوها لهنا la pâte ديالنا كيما شفتوا، ومن بعد نبداو نضيفوا في البيض. وهذه راهي عبارة عن مقادير مضبوطة، يعني تبعوا برك وطبقوهم. دوك ان شاء الله نكتب لكم المقادير في صندوق الوصف. نروحوا هكذايا نليموا العجينة برك، ما نعجنوهاش البنات، شوفوا ما نعجنوهاش، نطموها برك، هذا مكان. وهنا سرعت لكم la vidéo باش ما يكونش الفيديو طويل. هاي ليك العجينة تحصلنا عليها، دوك نحطوها في كيس ونحطوها. هي من الاحسن العجينة تبات، العجينة تبات 24 ساعة. وكي نقولوا 24 ساعة يعني 24 ساعة، par exemple من 8 ل 8 ولا من 9 ل 9 تخلوها تبات. وكي تزيدوا تخدموا تاني هكذا تفاصونيو تاني البنات les tartes تاعكم تاني يزيدوا يقعدوا يريحوا. علاش النتيجة ما تكونش نتيجة واحدة؟ علاش تقولوا من داك يهبطوا لنا؟ حتى لو كان ما يهبطوا لكمش يقعدوا شابين، بصح ماشي كيف كيف في البنه. يعني هاد les tartelettes يحبوا الراحة، الراحة كي تخدم العجينة والراحة كي تتخدم. كي تخدموهم زيدوا خلوهم زوج سوايع ثلاث سوايع في الثلاجة، ولا يكون حال بارد راكم مخلينهم محطوطين برا. اهم لك لهنا بعد ما درتهم انا كيما شفتوني انا وزنتهم صراحة، وزنتهم درتهم كريات، جربت وحده ومن بعد خدمت عليها القيس باش ما نقعدش نتعب. ثقبتهم هكذا البنات، ثقبوهم مليح، نحطوهم في الفرن يطيبوا. البنات شوفوا كي تفتحوا الفرن تاعكم تلقاوهم حابين يهبطوا ولا طلعوا لكم في الوسط، اجبدوهم عاودوا عبزوهم بصبعتكم برك يعاودوا يهبطوا عادي. يعني كاين بزاف اللي يقولوا لي ام يهبطوا لنا. دوك نكمل لكم la crème. ومن بعد عندي la crème، عندي الحليب، عندي la maïzena، عندي la vanille، وعندي البيض، وعندي السكر، و bien sûr مغرفه ديال la margarine. هذه هي la crème ديالنا. كيما قلت لكم البنات نكمل هنايا. بعد ما درت الحليب نقسمو على زوج، نص ندير فيه السكر والنص الاخر تاني كيف كيف ندير فيه السكر. نص نحطه فوق النار نخليه يسخن، والنص الاخر ندير فيه la maïzena والحبه ديال البيض هذيك ولا زوج حبات، ça dépend la quantité. ونحركو لهنا، نحركو كل حاجة. دوك هنايا نضيفو la maïzena. عباكم من داك نهضر حاجة وننسى باه نكملها، يعني اسمحوا لي اذا كاش حاجة اني نسيتها ولا اسمحوا لي، صدقوني ولا كي نهضر الفيديو ومن بعد ننسى كامل واش هضرت، ما نقدرش نعاود نرجع للفيديو لقدام باه نعاود نحكي لكم، يعني اسمحوا لي. نحركوا la crème ديالنا ومن بعد ما يسخننا الحليب نعاودو نجيبوه لهنايا ونديرو. شوفوا la crème pâtissière تاني كيف كيف البنات، عندها طرق تاعها تاني، ماشي غير هكذا دور ودير، لازم نصفوها ما نخلوهاش هكذاك، لازم نخدموا الحليب تاعنا، ماشي لازم يفيد يدير الفراره. كاين بزاف يعني نصائح اللي لازم نتبعوهم، ماشي نروحو نديرو برك. هذا ما كان. هاي لك شوفوا لهنا نروحو نصفوها ونحطوها فوق النار. كي نحطوها فوق النار ما نخلوهاش تقعد تغلي البنات، غير تبقبق برك. راني دايرة في الفيديو القدم كيفاش تبقبق برك، هذا ما كان. نطفوا عليها الغاز، نحركوها ونطفوا عليها الغاز. اني تفكرت واش قلت لكم، كي تحطوهم داخل الكوشة يطيبوا، غير تشوفوهم طلعوا في التحت، parce que كاين بزاف يقولوا امي طلعونا، عاودوا خرجوهم ما تخافوش، عاودوا خرجوهم، عاودوا بصباعكم الكبير، عاودوا هبطوا لتحتاني برك. هذا ما كان. هنا في الاخير ضفت لها la vanille ونزيد لها المغرفه ديالنا مارغرين ونغطيها ونخليها تبرد، ما تحطوهاش في الثلاجة، خلوها تريح. شوفوا الله يبارك كيفاش جات la crème pâtissière، جات هايلة. نغطيها ومن بعد ان شاء الله نولوا ليها. هنا تاني la margarine ماشي نروحو برك نديرو la margarine، عندنا quantité تاع la margarine اللي نديروها في نص لتر، وعندنا quantité نديروها في لتر كاملة. يتسمى ماشي نديرو برك. كاين des fois تاكلي crème pâtissière تقوليها بنينه وتشهي وكامل، parce que هذوك c'est des mesures، عندهم des mesures exactes. حنا دوك تقولي اواه انا ندير هكذا une crème، نقول ندير فيها 200 غرام مارغرين، تقول لك واحد تقول لك اواه بزاف، بصح كي تاكلها وتاكل وحده اللي ناقصه la margarine في البنه ماشي كيف كيف. على بها الواحد راهو ينقص بك في ال gras. هاي ديك لهنا بعد ما شدت روحها وكامل la crème pâtissière وبردت، دوكا نروحو نضربوها. هنا تانيك البنات في المضرب هكذايا كنضربوها، لازم تضربوها حتى اللون تاعها يتغير. تانيك هنا كي يتغير اللون راح تعطينا بنه واحدة اخرى. شوفوا اللون يكون شوية foncé يعاود يولي clair. عندي لهنايا la chantilly طلعتها، نتوما كامل تقدروا تطلعوا la chantilly. دوكا نديرو la chantilly اللي تحب دير la quantité تاع la margarine، تنحي كامل la chantilly ودير la quantité تاع la margarine. Mais البنات la margarine روحوا خيروا le beurre، ديروا الزبدة باش تجيكم ابنينه. تانيك la chantilly من الاحسن طلعوا la crème fraîche، mais كاين البعض اللي يقول لك la crème fraîche يعني غالية، يشريو هكذايا la chantilly ويطلعوها. Mais من الاحسن في البنه البنات هي la crème fraîche، ومن بعد تجي le beurre، ومن بعد la chantilly. انا شوفوني تبعوا وصفاتي ما نخدمش بزاف la chantilly parce que حلوة ماشي بنينه كيما la crème fraîche. هاي ليك شوفوا la crème تاعنا كيفاش تبدلت. نروحوا دوكا نوجدوا les tartes تاعنا. شوفوا الله يبارك طابو حموره كامل. نجيبوا une poche à douille، دوك تشوفوا la poche، شوفوا la poche اللي خدمت بها. نتوما ديروا واش حبيتو تدوروا على ال moule كامل على الحبة كامل، حبيتو تخدموا هكا دير قزاز كيما درت انا. شوفوا نتوما ديروا كيما حبيتو. انا دايرت لكم les tartes واحد اخرين ماشي هكذايا، ادخلوا ان شاء الله زيدوا شوفوهم. هاي ليك هكذايا حتى نكملهم كامل. Les fruits شوفوا البنات جيبوا les fruits اللي عندكم دوكا الله يبارك. كاين تشينا، كاين ماندارين، كاين la fraise، كاين التفاح، البنان، كاين كل خير الله يبارك. انا هنايا اني درت فيهم برك، انايا درت فيهم التفاح. وهادو les tartes راكم شفتوهم نتوما déjà، اني دايرتهم من قبل، يعني c'est des commandes هادوما درتهم من قبل رمضان، يعني ماشي في رمضان. انا في رمضان ما نطيبش بزاف، سبب ما نصورش، ماشي ما نصورش بزاف في رمضان parce que التصوير يشد اليد بزاف، يتسمى حتى لو كان نصور لكم نصور حاجات خفاف برك، هذا ما كان. وحتى حلويات العيد وكامل راني مصورتهم déjà، راني مجدتهم déjà، ان شاء الله يا ربي نبارطاجيهم معكم الايامات القادمة ان شاء الله. هذه هي البنات الوصفة ديال les tartelettes. بعد ما قطعنا التفاح ديروه رقيق، درت له la gelée، حطيته في la gelée مليح، ولا حبيتو دهنوه بالقارص باش ما يتبدلش اللون تاعو bien sûr يتوكسيكا التفاح. ومن بعد ما درت له القارص دهنته مليح، درتو في la gelée ونروحو نحطوهم هكذايا. وهذه هي شهيتكم في الجنة ان شاء الله يا ربي. ما عليا كنقول لكم صحة سحوركم، صحة رمضانكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وانتظروني ان شاء الله في فيديو قادم.